اللهم صل على محمد وآل محمد، ولا تدع لي يا رب في هذا المكان المكرم والمشهد المعظم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا خوفا إلا آمنته، ولا شملا إلا جمعته، ولا غائبا إلا حفظته، ولا دينا إلا أديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك